اليوم جيت نقول لكم واحد السر اللي tellement بسيط، ولكن التاثير نتاعو قوي بزاف وقادر انه يغير لنا حياتنا 180 درجه. خويا، اختي، بغيتي تنجحي سدي فمك. بغيتي اخويا دير شي مشروع، سد فمك حتى توقف على رجليك. بغيتي اختي تزوجي، سدي فمك حتى طيحي العقد. بغيتو تشريو دار، طوموبيل، ذهب، سروال بغيتي تشريه، سدي فمك. سدوا فمكم، العرض الله الا ما يسدوا فمكم. راه والله ما ضروري كلشي يعرفنا اش بغينا نديرو، راه والله ما ضروري. راه كثرت الهضره والتعاويد راه كتضيع لك الطاقة ديالك. وكل ذي نعمه محسود. alors فاش انت كتبقى تعاود، يعني فما كاينه النعمة كاين الحسد. فاش كتبقى انت كتعاود، الناس كيعتبروك وصلتي لهداك الشيء اللي بغيتي اللي كتقول، وكيحسدوك عليه. داكشي اللي فاش تنجيو للواقع تلقاوك ما وصلت حتى شي حاجة. داكشي اللي كيخليك واقف في بلاصتك وفاشل، كتفشل، كتهضر بزاف كتفشل، كتسكت كتنجح. حيت هادوك اللي كيسكتوا كيبنيو، وهادوك اللي كيهضروا كيشتتوا وكيريبوا. فالله يرضي عليكم، سكتوا. اللي بغى يدير شي حاجة يديرها بالسكات.